السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير ولا مساء الخير، ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي هذا كامل بخير ومهنيين يا رب العالمين. نرحب بكم بزاف بزاف حبيباتي، ونرحب بالمشتركات اللي انضموا عندي في القناة. نقول لكم مرحبا بكم، وراكم شرفتوني وراكم فرحتوني. نقول لكم مرحبا بكم بزاف بزاف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لهنا البنات جبت لكم مسكوته خفيفة ظريفة، يعني هذوك البقايا اللي قعدوا لكم تاع العيد، شوية كاوكاو شوية شيكولا شوية confiture، ديري بيها مسكوته لولادك. لهنا البنات شوفوا لهنا عندي 3 حبات بيض يعني بحرارة الغرفة، وزدت لهم كاس ماهوش معمر سكر cristallisé. لهنا اللي عندها ال batteur ديرهم بال batteur، تضربهم حتى يعودوا هكذا، شوفي كيفاه يولوا مع قرصة ملح، واللي عندهاش دير بال fouet حتى يذوب لك السكر. ولهنا ثاني كاس زيت ماهوش معمر نديروه على دفعات وقعدي تخبطي فيه، يعني من الاحسن batteur تجيك خفيفة هشيشه تجيك طرية البنات، يعني يستقهووا بها وليداتك، واللي عندها طريق تديها معاها في يدها، ولا اللي عندها ضياف جايينها تاع vite vite تكمليها. وننصحك ديريها يعني تجي بنينه وخفيفة الله يبارك. لهنا خبطي هذاك البيض والسكر والزيت مليح مليح حتى تولي كي المايونيز. وبعدين نزيد ندير البنات نص كاس زيت كاس حليب كيما راكي تشوفي، حليب كونديا لحظة واش عندك، واللي ما عندهاش الحليب دير علبة تاع ياغورت، يعني تقدري ديري pâte yaourt. لهنا قلت لكم كيما راكي تشوفي لهنا بقاي ديري بال batteur به تجيك خفيفة وتجيك هشيشه الله يبارك كي القطن. هنا البنات زدت لها شوية عطر الفانيلا، اللي ما عندهاش هذه دير تاع البودره، انا نستعمل هذه البنات. ولا هنا زدت مبشور تاع تشينا، هنا اللمسة تاعها انا حبيت نديرها بالتشينا. لهنا رابيت هذا حبه التشينا، ما درتش العصير البنات، رابيت الكشور برك le zeste تاعها البنات، عطات لها goût وبنا. انا هذه هي اللي حبيت نعطيها لكم، ديريها parce que موالفين نديروها بكشور القارص، هذا المرة حبيت نقول لكم ديروها بالكشور تاع التشينا. البنات جات بنينه جات تسخف، يعني جربوها تستاهل فامكم، يعني ما كي راح تخسري والو. لهنا شوفي من بعد كيفاه ولات، هنا خلطتها مليح بال batteur حتى ولات فيها الرغاوي كيما راكي تشوفي تبدل اللون تاعها. لهنا البنات نبداو، درت لها لهنا الفرينة البنات الكاس الاول، وزدت لها كيس تاع خميره تاع الكاطو، درت كيس واحد مع 3 بيضات البنات، وزدت الكاس الثاني. انا درت 2 كيسان وشوية، بصح انا ننصحكم ما ديروش الكاس شوية هذاك، ديروا 2 كيسان ياسر، انا ثمثم نشفت لي. ديروا البنات غير 2 كيسان، انا راني درت 2 كيسان فرينه وزدت معاها شوية، يعني من الاحسن ديروا غير 2 كيسان برك. شوفوا انا هنا تغريت فيها، قلت انا جاتني خفيفة هي حتى تعودي تحصلي على الشكل 8. هنا انا زدت لها هذا البنات ما تزيدوهش، يعني قلت لكم انا درتها جاتني شوية هكذا، يعني انا كنت حابتها تجي اخف، بصح انا يعني الغلطة اللي درتها ما ديروهاش نتوما. لهنا تحصلي على شكل 8، انا هنا جاتني ناشفة شوية بزاف ماشي شوية. لهنا كنت انا شعلت ال four تاعي على 180 درجه، البلاطو تاعي مسحته بشوية زيت البنات ودرت له شوية فرينه، وكبيت هذاك الخليط تاعي. لهنا شوفوا كيف جاتني شوية كيما نقولوا نشفتها شوية، نتوما ديروا غير 2 كيسان ما تزيدوش هذاك الشويه تاع الفرينة. شوفوا لهنا كيما راهي تشوفوا، اللي تحب دير لها زبيب ولا دير لها pépites chocolat براسها، انا هنا درتها لكم يعني simple، يعني جود بالموجود. هنايا خبطتها خلطت هذاك الخليط وخبطتها مليح، قلت لكم الخليط وخبطتها مليح لهنا باه يخرجوا لها هذوك الفقاعات، وحطيتها في ال four طيب من تحت ومن فوق على 180 درجه. شوفوا هنا بعد ما طابت وراهي سخونة البنات. لهنا جبت يعني واش عندي، قلت لك اللي تحب ال goût تاع ال confiture دير confiture، واللي عندها الشيكولا دير شيكولا. انا ما نكذبش لكم عندي في زوج، قلت ندير نص شيكولا ونص confiture، وعندي الكاوكاو تاعي تاع العيد اللي قعدت لي، يعني قلت لكم هنا اللي قعد لكم هكذا تاع العيد ديري لوليداتك الصباح باه يستقهواو، يعني كيما نقولوا بدلي لهم شوية. شوفوا انا نص درتو بالشيكولا هنايا وهي سخونة، هي ذوب تمشي facilement وهي سخونة، والنص الاخر درتو بالمعجون. لهنا هكذا تجيك ضياف تكوني خارجه هكذا تجيك زربه ولا يعني ما تديش من الوقت وما فيهاش مكونات، يعني كامل عندنا في الدار البنات. شوفي لهنا بصح من الاحسن ديري لها التشينا والكشور تاع التشينا هذاك كيما قلت لك. ولهنا شوفي كان عندي شوية تاع لوز درتو فوقها لوز مرحي، ولهنا فوق المعجون درت البنات شوية يعني كاوكاو كان عندي تاع العيد. البنات جات تهبل، جات هشيشه وخفيفة وجات تسخف يعني تستاهل فمكم. نتمنى منكم ان شاء الله تجربوها، وشكرا على الدعم تاعكم وعلى التعاليق الطيبة اللي راكم تخلوهم لي. نشكركم بزاف بزاف البنات. لهنا هاي الشكل تاعها كيفاه جات البنات تهبل. هنا راني نصور بيد على بها، ما قدرتش كيفاه نقطع لكم ولا نحط لكم قهوة ولا puisque درتها هنا في الليل. شوفوا جات تهبل يعني تحمر الوجه، وجات خفيفة وجات بنينه تسخف يعني. نتمنى ان شاء الله تجربوها، ما تدي والو يعني، غير 3 حبات بيض وحبه تشينه، وتي درتي لوليداتك مسكوته هكذا درتيها في ال plat، ولا تجيك خارجه على غفلة ولا تديريها معاك. لهنا البنات راني طليت عليكم فيديو يعني اليوم جبت لكم المسكوته هذه، دوك نزيد نحط لكم فيديوهات واحدة اخرى. شكرا على الدعم ولا راهم يدعموا فيا، نقول لكم يعطيكم الصحة بزاف بزاف، ونشكركم يعني على التعاليق وعلى هكذا يعني، يعطيكم الصحة بزاف بزاف. واللي اول مرة شاف القناة وعجبته يدير لي اشتراك ويفعل زر الجرس باه يلحقكم كل جديد. البنات هاني نوري لكم ونعاود. شوفوا كيفاه جات تسخف البنات يعني، طايبه من الفوق ومن التحت يعني، اللي شهيتها في الجنة، واللي درت لها ال courage تنوض ديرها. وكتبوا لي في التعاليق وقولوا لي كيفاه جاتكم. والله هي البنات تاع الشوكولا جات goût، وتاع المعجون جات goût يعني. نتمنى ان شاء الله تجربوها. لهنا البنات واش راح نقول لكم يعني، قريب يخلص الفيديو. حبيت نوري لكم لهنا اللي تحب تركب الظفار، ولا انا هنا درتهم في العيد ونسيت ماشي ما حطيتش الفيديو هنا يعني. دوك نحط لكم la page تاعها يعني، تحبوا تجيو ليها للدار، تحب تجيكم هي للدار، نحط لكم الرقم تاعها تاع الهاتف. انا درتهم في العيد البنات، ولا هنا هاني يعني صور جات درتهم لي في داري، يعطيها الصحة. نشوفوا كيفاه جاوني يعني. اللي حبت هكذا تتعامل معاها ولا حبت تدير، المرة الجاية نحط لكم ال page تاعها ونقول لكم الى اللقاء، سلام.